السلام عليكم ورحمة الله. معكم أنوار العشير من قناة بيكام انجينير. نشوفوا لا بارتي دو ان شاء الله في لي باز دوني، هي لا بارتي ديال لي روكيت. دونك نشوفوا كيلكو لونغاج دو روكيت. عندنا DMX pour les modèles d'exploration de données, data mining. دونك في data mining دونك كنستعملوا لونغاج DMX. عندنا ال OQL pour les bases de données orientées objets, donc database oriented object oriented, donc BDOO. MDX pour les bases de données multidimensionnelles, donc multidimensional. SQL pour les bases de données relationnelles, les BDR. donc les غادي هما يعني لا بارتي اللي كتهمنا. عندنا الاكس كويري pour les données XML. بيان سور الناس اللي كيديروا الديتا ماينين يعني راه عارفين دي ام اكس. ان شاء الله من بعد غادي نشرح لكم سميتو الاو كيو ال يعني لي باز دوني اورينتي اوبجي الا بقينا حيين. ودابا حنا في الاس كيو ال دونك هي اللي مهمه عندنا. اس كيو ال دونك كل واحد كيقول لها كيقول اس كيو ال دونك فرونسي اس كيو ال اولا اس كيو ال. دونك اكس كويري بور لي باز دوني اولا بور لي دوني اكس ام ال. بيان سور حتى الاكس ام ال ان شاء الله نشوفوها نشوف كيفاش نتعاملوا معها لي دوني ديالها. دونك عندنا l'algèbre relationnelle. Donc l'algèbre relationnelle est l'origine du langage SQL. Donc c'est un langage d'interrogation et de manipulation de plusieurs SGBDR. Donc عندنا plusieurs systèmes de gestion de base de données اللي كنخدموا لهم SQL. داكوغ. دونك بزاف ديال لي تيب منهم مثلا هاد الماي سكيول. دونك باز دوني ماي سكيول. دونك لوجيسيال ماي سكيول كنخدموه بسميتو بحال مثلا هاد الوامب يعني كنخدموه باللونغاج اس كيو ال. كاين اوراكل حتى هو نقدروا نخدموا اوراكل يعني نقدروا نخدموه بليزيور تيب كيدعم بزاف ديال لي تيب ديال الباز دوني. وعندنا حتى الاس كيو ال سيرفر دونك حتى هو كنخدموا فيه الا بغينا هاد لي SQL langage SQL. Donc une bonne maîtrise de l'algèbre relationnelle. أن l'algèbre relationnelle مهم بزاف بالنسبه باش نفهموا كيفاش نتعاملوا مع لي باز دوني. سيرتو داكشي يعني داكشي البازيك اللي كنعرفوه كامل بحال لونيون بحال انترسيكسيون. داكوغ. دونك هذوك النقط اللي عقلتو في المات قرينا التقاطع قرينا الاتحاد قرينا التضامن. ممكن قرينا شي 5 ولا 6 دابا نشوفوهم ان شاء الله كل وحده كيفاش كنتعاملوا معها. دونك لي زوبيراسيون دو باز بروجيكسيون سيليكسيون اي جوانتور. دونك هادو هما اللي كيهمونا تقريبا ماشي اللي كيهمونا يعني لي زوبيراسيون دو باز. ومنهم كنقدروا نشوفوا دوطخ اوبيراسيون اللي كيتسموا دي زوبيراسيون انسامبليست بحال لونيون لانترسيكسيون لا ديفيرونس اي برودوي كارتيزيان. دونك كنحبس هاد الفيديو هنايا باش نحاولوا كل فيديو نشرحوا فيه لا بارتي ديالو. دونك نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي لا بروجيكسيون. يلا شافتكم الشوافه تهلاو في راسكم.